ابتدت القصة عند أول منارة في العالم وعجيبة من عجائب الدنيا السبع القديمة، وهي منارة الإسكندرية العظيمة. كانت مبنية على جزيرة فاروس اسكندرية بارتفاع 120 متر، وبيطلع منها ضوء بيوصل ل50 كيلومتر في البحر عشان يرشد السفن الإسكندرية. لحد ما حصل شوية زلازل في الوقت بين عام 965 و 1323 ميلاديا اتسببت في تدمير المنارة وأمر الملك بترميمها، لكن سنة 1375 كانت المنارة انهارت تماما. وهنا بدأت قصتنا، لأن السلطان قايتباي زار اسكندرية بعدها سنة 1477، وراح لمكان الهدم بتاع المنارة وأمر يتبني مكانها برج اللي اتعرف بعد كده بقلعة قايتباي، واختار يبني قلعة بدل ما يبني المنارة لأنه كان عايز يأمن اسكندرية ويحميها من الاعتداء الخارجي، خصوصا من الدولة العثمانية اللي غيرت اتجاه فتوحاتها من أوروبا للشرق. وقلعة قايتباي اتبنت في سنتين على مساحة 17550 متر، واتبنت من بواقي حجارة المنارة بالإضافة لحجارة تانية. لكن الغريب هو إن المنارة كانت مبنية في الأساس من بواقي المدن الفرعونية القديمة، وكده بطريقة ما وصل عمر حجارة قلعة قايتباي لآلاف السنين. والقلعة متقسمة لتلات أجزاء: سور خارجي وسور داخلي وبرج رئيسي. أول جزء السور الخارجي، وده حوالين القلعة من كل الاتجاهات عشان يحميها، والسور الداخلي زيه بس حوالين البرج الرئيسي من كل الاتجاهات ما عدا الجهة الشمالية، وجواه في أوض كان قاعد فيها الجنود. أما البرج الرئيسي وهو أهم جزء، موجود في الناحية الشمالية الغربية من مساحة القلعة، وهو مش برج بالمعنى المتعارف عليه دلوقتي، لكن هو مبنى على شكل مربع مكون من 3 أدوار، بيخرج من كل ركن فيه برج دائري مبني من الحجر الجيري الصلب. وجوه البرج الدور الأول فيه مسجد وأربع إيوانات وممرات اللي بيعدي فيها الجنود بسهولة وقت الدفاع عن القلعة، والدور التاني فيه ممرات وبعض القاعات والحجرات الداخلية. أما بالنسبة للدور التالت فده مختلف شوية، عشان فيه أوضة كبيرة تخص السلطان قايتباي، ودي اللي بيجلس فيها وبيراقب منها السفن، بالإضافة لوجود فرن بيعمل عيش القمح وطاحونة بتطحن الغلال للجنود الموجودين في القلعة. وبسبب قوة القلعة وأهميتها بقت محل اهتمام كل اللي حكموا مصر. فمثلا السلطان قنصوة الغوري وقت العصر المملوكي اهتم بيها جدا وزاد من قوتها وسلحها، ولما دخل العثمانيين مصر استخدموها مكان حماية ليهم وحطوا فيها عدد كبير من الفرسان، لحد ما ضعفت وجات الحملة الفرنسية بقيادة نابليون بونابرت واستولت على القلعة ثم مصر بالكامل. وبعدين يجي عصر محمد علي باشا حكم مصر وطور القلعة، فجدد أسوارها وحدث دفاعها ليناسب القرن التسعتاشر وزودها بالمدافع الساحلية والجنود. وبعدها بفترة تقوم ثورة عرابي 1882 وتتضرب اسكندرية، ويدخل الاحتلال الإنجليزي مصر وتدمر القلعة وتبقى في أسوأ حالاتها. لكن لجنة حفظ الآثار العربية جت في النهاية سنة 1904 لتنقذ القلعة عن طريق عمل إصلاحات وتجديدها، اعتمادا على الدراسات اللي قام بها علماء الحملة الفرنسية ومنشورة في كتاب وصف مصر، وأيضا اللي قام بها الرحالة كاسيوس. والقلعة حاليا تعد من أهم المزارات السياحية في اسكندرية ومصر. وبكده خلصت زيارتنا، ما تنسوش اللايك والسبسكرايب ورأيكم تحت في التعليقات. شعارنا دايما أحلى في مكان قصته. كان معاكم زي ايجيبشن جايدز. سلام عليكم.